السلام عليكم. في هاد الفيديو هادي غادي نشوفوا العروض والتخفيضات اللي كاينين على كيا بيكانتو بمناسبة فصل الخريف. بالنسبة لكيا بيكانتو راه كتجي في بواطة فيتاس مانويل، وفيها كذلك بواطة فيتاس اوتوماتيك. غادي نبداو اولا بالعروض والتخفيضات اللي كاينين على كيا بيكانتو اللي فيها بواطة فيتاس مانويل. اول فينيسيون اللي عليها تخفيض، واحد لا فينيسيون اللي ما فيهاش تجهيزات بزاف. بالنسبة لهاد لا فينيسيون هادي كتسمى موسيون. بالنسبة للمحرك ديالها ايسونس، القوة ديالو هي 67 حصان. معدل الاستهلاك هو 4.9 لتر لكل 100 كيلومتر. السيارة فيها 6 ديال الخيل، الضريبة ديالها هي 350 درهم في العام. بواطة فيتاس راها مانويل كيف ما قلنا، فيها 5 ديال لي فيتاس. وبالنسبة للتجهيزات، هاد لا فينيسيون فيها تجهيزات قليلة، هي لا فينيسيون رخيصة والخاوية. بالنسبة للثمن ديال هاد السيارة هادي، كان كيدير 122900 درهم، عليها واحد التخفيض 4900 درهم، والثمن ديالها بعد هاد التخفيض هذا ولا 118000 درهم، يعني 11 مليون و 160 الف ريال هو الثمن ديال هاد السيارة هادي. ندوزو دابا لا فينيسيون الثانية اللي عليها تخفيض كذلك. بالنسبة لا فينيسيون الثانية كتسمى لايف ستايل. المحرك ديالها حتى هو ايسونس، القوة ديالو 67 حصان. معدل الاستهلاك هو 4.9 لتر لكل 100 كيلومتر. فيها 6 ديال الخيل، الضريبة ديالها هي 350 درهم في العام. البواطة فيتاس مانويل فيها 5 ديال لي فيتاس. بالنسبة للتجهيزات الحديثة، فيها واحد العدد مهم من التجهيزات أكثر من السيارة اللي شفنا من قبل. بالنسبة للثمن ديالها كان كيدير 129900 درهم، فيها واحد التخفيض ديال 4900 درهم. الثمن ديالها بعد التخفيض هو 125000 درهم، يعني الثمن ديالها بعد التخفيض هو 12 مليون ونص. وبعد ما شفنا التخفيضات اللي كاينين على البواطة فيتاس مانويل، غنشوفوا العروض والتخفيضات اللي كاينين على السيارات اللي عندهم بواطة فيتاس اوتوماتيك. بالنسبة للبواطة فيتاس اوتوماتيك، لا فينيسيون رخيصة، هي واحد لا فينيسيون اللي كتسمى موسيون ولا موشين بلونغلي. بالنسبة للمحرك ديالها راه ايسونس، القوة ديالو 67 حصان. وبالنسبة للاستهلاك هو 5.2 لتر لكل 100 كيلومتر. الا لاحظتوا في البواطة فيتاس اوتوماتيك، راه القوة ديال المحرك بقات نفسها، ولكن معدل الاستهلاك تغير. معدل الاستهلاك ولا 5.2. مع البواطة فيتاس اوتوماتيك كيتزاد الاستهلاك ديال ليسونس. فيها حتى هي 6 ديال الخيل، الضريبة ديالها هي 350 درهم في العام. وكيف ما قلنا من قبل، البواطة فيتاس راها اوتوماتيك، فيها 4 ديال لي غابور. وبالنسبة للتجهيزات، هاد لا فينيسيون فيها تجهيزات قليلة، وهي لا فينيسيون الخاوية في البواطة فيتاس اوتوماتيك. بالنسبة للثمن ديال هاد السيارة هادي كان كيدير 137900 درهم، عليها واحد التخفيض ديال 14000 درهم، ديال مليون وثمانين الف ريال، عليها واحد التخفيض مهم. الثمن بعد هاد التخفيض هذا ولا 123900 درهم. بعد هاد التخفيض الثمن ديالها ولا 12 مليون و80 الف ريال. وبالنسبة لهاد العرض هذا، هذا هو الاشهار ديالو كيف ما كتشوفوا هنايا. عندكم كيا بيكانتو بالبواط اوتوماتيك، والثمن كيف ما قلنا من قبل هو 123900 درهم. ندوزو لا فينيسيون الثانية. بالنسبة لا فينيسيون الثانية كتسمى اكتيف. بالنسبة للاكتيف فهي مجهزة، فيها واحد العدد كبير ديال التجهيزات. بالنسبة للمحرك راه نفسه محرك ايسونس، القوة ديالو 67 حصان. ومعدل الاستهلاك 5.2 لتر لكل 100 كيلومتر. حتى هي فيها 6 ديال الخيل، ضريبة 350 درهم في العام. وبالنسبة للبواطة فيتاس راه اوتوماتيك، فيها 4 ديال لي غابور. وبالنسبة للتجهيزات الحديثة، هاد لا فينيسيون هادي فيها واحد العدد مهم من التجهيزات. بالنسبة للاكتيف فيها تجهيزات كتيرة ومهمة. بالنسبة للثمن ديال هاد لا فينيسيون هادي كيدير 152900 درهم، عليها واحد التخفيض ديال 5900 درهم.
والثمن بعد هذا التخفيض هذا هو 147 ألف درهم، يعني 14 مليون 140 ألف ريال هو الثمن ديالها بعد التخفيض. ندوزو دابا لا فينيسيون، منين نعتبروها لا فينيسيون سبور ولا النسخة الرياضية والمجهزة اللي فيها تجهيزات كبيرة بزاف. بالنسبة لهاد لا فينيسيون هادي كتسمى جي تي لاين. بالنسبة للمحرك راه اسونس، القوة ديالو 84 حصان. بالنسبة للجي تي لاين راه كيكون فيها محرك اقوى من المحرك اللي كاين في السيارات في السيارات الاخرين العاديين اللي شفنا. جي تي لاين او النسخة الرياضية فيها محرك اقوى، القوة ديالو 84 حصان. معدل الاستهلاك هو 5.5 لتر لكل 100 كيلومتر. السيارة فيها 7 ديال الخيل، حتى العدد ديال الخيل ولا القوة الجبائية راه تزادت 7 ديال الخيل، ولكن الضريبة كتبقى نفسها هي 350 درهم في العام. وبالنسبة للبواطا فيتاس اوتوماتيك فيها 4 ديال لي غابور. بالنسبة للتجهيزات الحديثة كما قلنا هاد لا فينيسيون هادي فيها التجهيزات كاملين، هي توت اوبسيون. حتى بالنسبة لي زيغباغ فيها 6 ديال لي زيغباغ، يعني تقريبا التجهيزات كاملين كاينين في هاد السيارة هادي. بالنسبة للثمن كيدير 177,900 درهم، ليها واحد التخفيض ديال 18,000 درهم ديال مليون و160 ألف ريال. والثمن بعد هاد التخفيض هذا هو 159,900 درهم، يعني تقريبا 16 مليون هو الثمن ديال هاد السيارة هادي بعد التخفيض. بالنسبة لهاد العرض هذا اللي شفنا راه هو عرض حالي، راه مازال كاين حاليا عند كيا، وهذا هو الإشهار ديالو. كما كتشوفوا هنايا عندكم كيا بيكانتو جي تي لاين والثمن 159,900 درهم. بالنسبة لكيا بيكانتو راه كتجيب واحد العدد كبير من النقاط الإيجابية. أول نقطة إيجابية في هاد السيارة هادي هي الجودة والثمن. فهي من السيارات القلائل اللي غنلقاو عندهم واحد الجودة عالية. هي صناعة كورية، عندهم جودة عالية وكذلك الثمن مناسب. تقريبا من السيارات القليلة اللي كنلقاو عندها واحد الثمن ما بين 10 11 مليون، اللي هو ثمن مناسب بالمقارنة مع الجودة ديالها. بالنسبة للنقطة الثانية كذلك هي الثمن ديال البيع ديالها اللي كيبقى مستقر، بحيث انني الا شريتها وبغيت نبيعها فالثمن فهي كتبقى شادة السوق ملي غادي نبغي نبيعها، وما كيطيحش الثمن ديالها في البيع، على عكس بعض السيارات الاخرى اللي كتشريها غالية ملي كتجي تبيعها كتلقى ان الثمن ديالها طاح بزاف. النقطة الثالثة هي الصيانة ولا لونتروتيان ولا الإصلاح. كيا معروف أن البياس ديالها موجود والثمن ديالو مناسب، وهذا الشيء هذا راجع لأنها كتنتمي للمجموعة ديال هيونداي موتور جروب، فيه كيا وفيه كذلك هيونداي، ولقاو بياس مشترك ما بين كيا بيكانتو ما بين هيونداي إيديس، وبالتالي البياس راه موجود والثمن ديالو مناسب. النقطة الرابعة هي معدل الاستهلاك اللي طايح، اللي هو 4.9 لتر كل 100 كيلومتر. بالنسبة لهذا معدل الاستهلاك منخفض، هو خاص بالسيارة اللي عندها بواطا فيتاس مانويل. اما البواطا فيتاس اوتوماتيك راه شفناها كيكون معدل الاستهلاك طالع شويه، كيوصل تقريبا ل 5.4 5.5. اما البواطا فيتاس مانويل عندها استهلاك قليل اللي هو 4.9. بالنسبه للنقاط السلبيه اللي نقدروا نذكروها، اول نقطه هي التجهيزات. رغم هادشي اللي قلنا على كيا فالتجهيزات ديالها كتبقى قليله، خاصه في دوك لي فينيسيون الرخاص. حيت انني الا خديت لا فينيسيون الرخيصه مثلا غادي نلقى فيها تكييف يدوي ولا كليماتيزاسيون مانويل، غادي نلقى فيها انظمه الثبات فيها لا بي اس، غادي نلقاو فيها نوافذ اوتوماتيكيه وخاصه الزجاج القدامين هما اللي الكتريك، غنلقى فيها الاضواء ديال الضبابه، وغنلقى فيها مرايات الكتريك. المرايات القدامين الكتريك. تقريبا هادو هما التجهيزات اللي غادي نلقى في البواط في السياره اللي عندها ولا لا فينيسيون رخيصه. هادو هما التجهيزات اللي غادي نلقى فيها. هذه كنقطه سلبيه اولى. كنقطه سلبيه ثانيه هي لي زيرباغ. بالنسبه لي زيرباغ غادي نلقاو فقط جوج ديال لي زيرباغ، خاصه بالنسبه لي فينيسيون رخاص فيهم جوج ديال لي زيرباغ، ليرباغ ديال السائق وليرباغ ديال الراكب. بالنسبه لستة ديال لي زيرباغ كيجيو في لا فينيسيون ديال جي تي لاين في لا فينيسيون سبور، هي اللي غنلقاو فيها 6 ديال لي زيرباغ. اما ما تبقى غادي نلقاو فيهم جوج ديال لي زيرباغ، وهذه نقطه سلبيه فيما يخص انظمه السلامه ديال هاد السياره هذه. وبالنسبه لهاد الاثمنه والعروض اللي شفناها خاصه بالتاريخ الحالي، راه ممكن تغير هاد العروض هذه وهاد الاثمنه مستقبلا.
هذا من جهة أخرى بالنسبة للأثمنة اللي شفناها ما داخلينش فيهم واجبات تسجيل السيارة ولا لوحة الترقيم ولا ليماتريكولاسيون، حيت أن ليماتريكولاسيون كتحتاج واحد 5000 درهم. ما داخلش في هذا الثمن كذلك الصباغة ميطاليزي، بحيث أنني إلا خديت السيارة في صباغة ميطاليزي خصني نخلص الصباغة ميطاليزي اللي المبلغ ديالها هو 3000 درهم. يعني المبلغ اللي خصني نخلص ما بين ليماتريكولاسيون والصباغة ميطاليزي هو 8000 درهم، هو 160 ألف ريال اللي خصني نزيدها على الثمن ديال السيارة. في النهاية الإخوان، إلا عجبتكم لا فيديو ما تنسوش ديروا ليها لايك، وبالنسبة للناس اللي مازال ما اشتركوش في القناة ما تنسوش تشتركوا في القناة باش يوصلكم جديد العروض والتخفيضات الخاصة بشركة السيارات. سلام.